Happy anniversary حبيبتي. ميرسي حياتي. دخلك قد ايه صرنا متجوزين؟ من الحب والهنا كأنه امبارح. صرنا 20 سنة متجوزين. اوف، صار لي 20 سنة مستحمل. مكملين كل العمر حبيبتي سوا. Bonsoir madame et monsieur, je suis Sébastien. كثير حلو fancy هذا المطعم. وغالي. فهمنا انه غالي. L'entrée de spaghetti. Bon appétit. اوف. شفت قد ايه ال presentation حلو؟ بصراحة wow. Et voilà. اوه wow، كواج. Ratatouille. كأنه طلبنا كثير، ما هيك؟ فعلا وانا تقلت. خلينا نطلب الحساب. معلم سيباستيان، الحساب بالله. شو كيتا؟ اكيد كيتا. بتعرف شو رح اطلب فورا؟ عاملين 50% خصم، ومو بس هيك، free delivery كمان. يا هيك عيد الزواج يا بلا، روح عنا يا. كنا من اول طلبنا من كيتا. تفضل تقبرني صحتين وعوافي. ايه. You want try?